اشنو كاين؟ الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. بلاتي، شدوا التليفونات، واخا يشدوا التليفونات، اش فيهم التليفونات؟ اش فيهم مثلا؟ ها هما شدوا لي التليفونات، هاد التليفونات اشنو فيهم؟ راه اختي اللي تيشطح راه ما تيضربش. معقوله، معقوله. حنا راه ما تندويوش من فراغ، حنا راه تندويو صامت امام الله وامام الوطن وامام الفرقة الوطنية. حنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، أنتم شفتوا أول رد، أول تصريح خرج به ولد الشينوية عبر live دارو ملي خرج من عند الفرقة الوطنية، كيقول بأنه الهواتف أشنو غيلقاو فيهم. ولدي أش غنقول لك، المتهم كيبقى بريء حتى كتثبت الإدانة ديالو. donc حنا ما غاديش نتهموك دابا، ولكن مادام الشرطة القضائية دخلت على الخط، إذن الحق غادي يبان، غادي يبان. حنا كلنا ثقة في الشرطة القضائية، حنا كلنا ثقة في الأمن، حنا كلنا ثقة في النيابة العامة. donc كان الشك، كان استدعاء، إذن غادي تكون متابعة. التليفونات ديالك غادي يكون التشريح، donc غادي يشرحوه. الإنسان ولا اللي سرب الفيديوهات حتى هو غادي تعرف. donc الحمد لله عندنا كفاءات، الحمد لله عندنا ثقة في القضاء، عندنا ثقة في الشرطة ديالنا، عندنا ثقة في المخابرات ديالنا. راه يجيبوها من ما كانت، غا زعما غيكون مهني بريء، غادي تكون بريء، ما كنتيش بريء راك ماشي بريء. donc بعد ما استدعته الفرقة الوطنية وحقت معاه، خداو ليه الهواتف ديالو باش يقلبوهم. donc باش دار عليهم الخبرة، دار هو live وكيهضر فيه بانه بدا كيعترف بانه كدا اغلاط، بانه انسان كيدير اغلاط، ولكن هذاك الشيء كان قبل ما يمشي للكعبة، قبل ما يمشي ويشبك، قبل ما يمشي يدير العمرة، وقبل ما يمشي يعطي العهد بانه ما غيبقاش يدير شي حاجة خايبة. شي وحده دارت واحد المداخلة سولاتو اشنو كدير في مولاي علي، قال ليها مشيت غير زيارة، مشيت غير باش ننشط وباش نضحك، ولكن داكشي اللي كنت كندير قبل، donc انا اعتراف صريح، داكشي اللي كنت كندير الذبائح، داكشي كان كيدير داكشي ديال الشواده وداكشي كله، قال ليها حلفت ما بقيت كندير حتى شي حاجة، عفا عليا الله، عفا عليك الله. d'accord، الا كانوا des victimes متابعينك راك ما غاديش، القانون كيبقى فوق الجميع. نتمناو انه حق يبان، وخصوصا حنا تشديتي انت ولا ما تشديتيش، المهم كاينه شبكة في تيك توك اللي كتنشط واللي كتعطي الاعداء ديالنا باش كيضربونا. donc الان مادام الفرقة الوطنية تحركات، كاع هاد الناس اللي كيخرجوا عبر السوشيال ميديا باش كيشوهونا وباش كيديروا لنا، ينشروا لنا التفاهة، باش كينشروا لنا المنكر، باش كينشروا لنا الشعوذة، باش كينشروا لنا كاع الموبقات كتنشر على السوشيال ميديا و surtout في التيك توك. donc حنا بغينا يتوضع حد لكاع لهاد الناس، وما تفاجئوش بانه مادام بداو الان بالتحقيق مع ولد الشينويه، جا غادي يجي الدور للناس اللي كيخرجوا حتى هما وكيديروا داك المحتوى ديال العراء، كيديروا المحتوى ديال المعيار اللي كيمسوا في المقدسات، اللي كيمسوا في سيدنا الله يشافيه والله يعافيه والله يخليه لهاد البلاد، اللي كيقيسوا اللي يقيسوا لنا وليداتنا، اللي كيفسدوا اخلاق وليداتنا، اللي كيفسدوا الذوق العام. لان الذوق ديال الانسان بزاف ديال الناس كيتابعوهم هذا الشيء للاسف. mais حنا بغينا هذا الشيء يتوقف، والناس راهم غادي يتسوفراو. donc بالعربية هي غادي تفطموا، donc غادي يولفوا وغادي يربيو ذوق ديالهم على شي حاجة اللي عندها قيمة، اللي غادي تنفعهم واللي ما غاديش تكون خارجه للحياء. راه كاين بزاف ديال المسائل، كاين بزاف ديال المحتويات، كاين بزاف ينتقدوا، يديروا بزاف ديال المسائل، بزاف ديال الحوايج، غير ما يشوهوناش وما يضروش لينا ودينا وما يبرزطوش، ما يخرمزوش لينا التربية ديال الناشئة ديالنا. حنا طامحين وطامعين بانه القادم ديال البلاد ديالنا يكون زوين، كلشي كيخدم على المستقبل، وهاد الناس كيجرونا لتحت بحال شي واحد كيطلع 4 ديال الدرجات وواحد كينزلو، واحد كيحاول يصلح البلاد وواحد كيعطي واحد l'image خايبة على بلادنا وكيخلي انفصاليين كينوضوا وكيحطوا هذوك المسائل وكيضحكوا علينا. donc الى متى، الى متى هاد العبث، الى متى هاد الناس؟ واش ما بغاش ربي يرد بهم؟ واش غير على قبل ال buzz، على قبل الفلوس تبيع الذمة ديالك، تبيع الشرف ديالك، تبيع الوطن ديالك؟ alors حنا بلاد اللي الشعار ديالنا الله، الوطن، الملك. الله نهانا عن المنكر، الوطن اننا ما نضربوش فيه، اننا ما نشوهوش، اننا نكونوا مواطنين صالحين، اننا يكون عندنا واحد ال plus لهاد البلاد، نعطيوها الاضافات، نزيدو في التقدم، نزيدو في الحضارة، نزيدو نعززو بلادنا، صافي نشرفوها. ماشي حنا اللي كنكونوا سبب انه يبداو نتنعتوا بنعوت اللي كتحطمنا ملي كنبداو نسمعوها، او ملي كنبداو نشوفوها، او ملي كنبداو نشوفوا هاد الاعداء ديال الوطن كيضربوا فينا. من ناحية ثانية باقيين كيخرجوا الناس اللي كيتكلموا على دوك المسائل ديال تيك توك، ولا بحال واحد الميدان ديال الناس باغيين يديروا فيه المقاضاة. اللي عنده شي مشكل خصو يلتجأ للقضاء، هما اللي ولاو كيخرجوا عبر السوشيال ميديا، عطيني نعطيك، عطيني نعطيك، انت درتي، انا درت، عندي الادلة، ما عندك ادلة، عندك ادلة سير للقضاء وهنينا حنايا بلا ما تبرزطوا لنا دماغنا. حنا مالنا وسط هادشي كامل؟ كاينين المصائب كحلة كتوقع، ما كتخرجش في السوشيال ميديا، ما كنساقوش لها الاخبار. حنا اللي كيهمنا هو السلامة العقلية البدنية ديال وليداتنا وديالنا حنايا. donc يا اما تعطيونا شي محتوى زوين نقي، قصص، كاين الطبخ، كاين بزاف ديال المسائل. انا في الاول ديال البداية ديالي كنت دايرة ديال الصحة، كنت كنعطي نصائح على الامراض، على العلامات ديالهم، اشنو خصو يدير الواحد، اشنو. ما كاينش متابعين، ما كاينش متابعه، حتى واحد ما باغي العلم، حتى واحد ما باغي القراية، كلشي كيتبع. هذيك خرجت عاقه، هذيك خرجت كتضرب في امها، امها حتى هي كتخرج تعاود تضرب فيها. donc لقاو بان داك السب والقذف كيجيب لهم مشاهدات، كيجيب لهم فلوس، كيطلعوا بها ال AdSense. donc اذا علاش غادي هما يلتزموا بواحد يلتزموا بالشرف، يلتزموا بالمصداقيه، ويلتزموا بالتربية اللي حنا تربينا عليها وتربوا عليها والدينا، وكنحاولوا نعطيوها الاجيال اللي تابعنا، نعطيوها لوليداتنا. donc هنا كيبان لك بان كل وحده بغات تطلع، اذا هو حنا غنبداو نديرو هذا المحتوى غيولي الواحد، ولكن حاشا لله حنا ما يشرفناش انه نعطيو واحد l'image اللي خايبة على بلادنا. نتوما كتشوفوا هيام ستار دارت ديك التعريه بحال هكاك، دار ال live ديالها boum، ولكن حيداتو لان عرفات راسها سبات sa majesté، سبات الاب الروحي ديالنا. كتسب في المغاربة، ملي كتشوف راسها دوزات وكثرات la dose كتروتيريه، donc كتحضي راسها عندك. ولكن كاينين الناس اللي كياخدوه، كاينين انفصاليين اللي كياخدوه وكيمشيو كيحاربونا حنا به اولا كيسبونا به. donc اذا كيقول لك حوته راه كتخنز الشواري، وحنا ما بغيناش اي حوته خانزه تكون وسط منا. المهم الان ملي الشرطة القضائية داخله على الخط وانها استدعات ولد الشينويه وخداو الهواتف ديالو غادي يداروا على خبره، اذا كونوا متاكدين بان القضية غادي تاخذ واحد الابعاد. كبيرة، وغادي يخرجوا لينا بزاف ديال المفاجآت وبزاف ديال الناس اللي غادي يتجبدوا في هذا الملف اللي خامج، الملف اللي موسخ واللي ثار الجدل عبر مواقع ديال التواصل الاجتماعي. الان ملي مشى للمكان اللي خصو يكون فيه غادي نشوفوا نتيجة ان شاء الله، واللي دار شي حاجة يتحاسب عليها. وباقي كنقول المتهم بريء حتى تثبت ادانته، لان مازال كنشوف بانه كيخرج عينيه كيقول انا ما عندهم ما نخاف، donc ما غيلقاو والو في التليفونات ديالي. واش حسابات، تصفية حسابات، واش المهم اي حاجة غادي تكون غادي تبان لينا في الايام القادمة. donc غادي نتسناو الجديد وباذن الله كلشي غادي تعرف. donc كان هذا هو الفيديو ديالنا، في انتظار اشنو غادي تسفر عليه الابحاث ولا الخبرة اللي غدار والتحريات ديال الشرطة القضائية. غادي نودعكم ونتلاقاو باذن الله بالمستجدات. الى اللقاء.